قوم يا مصري، مصر دايما بتناديك. قوم يا مصري، مصري دايما بتناديك. الأغنية الوطنية الشهيرة لبلد الأهرامات، أيقونة الثورة التي لخصت كل معانيها مدرجات أستاذ النادي المصري. مرت الأيام سريعا، وعقارب الساعات عند المصريين وفي بورسعيد كانت كلها فرحا وشغفا بلذة الانتصار داخل النادي المصري. أنت كما أنت في القلب والذاكرة، كأغنية جميلة عليك أن تسمعها كي تراها. مرت سنوات وأنت في الروح، 104 عاما، وهو يطفئ شمعته في 18 مارس من كل سنة، اجتمعت فيه ألوان الحياة وعلم المصريين. فحتى اللاعبين القدامى للنادي حملوا معهم حب الوطن. عبد الرحمن فوزي أول لاعب مصري وعربي وأفريقي يحرز هدفين في كأس العالم لعام 1934، وكانه لاعب شطرنج محترف. نجد أيضا اللاعب محمد أبو حباجة ومحمد شاهين ومحمد بذوي والسيد الضدوي وحلمي أبو المعاطي ومسعد نور ومدحت فقوسة والمدرب بوشكاش. حملوا الأرقام ومع حملوا الآمال من ظل الفتيان وهم صغار إلى شمس يراها الجميع ويسري دفئها بالمدرجات وهتاف الجماهير عبر مر العصور. مرت الأيام والنادي المصري يرسم تفاصيل الابتسامة ويسقط القناع أمام المرمى وعلى البساط الأخضر بعد كل انتصار. النادي المصري هو إرث الكبار وحلم المستقبل، يرسم الخرائط منذ 1999، وريث شرعي يحفظ دروب الملاعب والدوريات الكروية وينجمها في المرمى، وهو يتصدر الآن جدول مسابقة الدوري العام. يعود بنا التاريخ إلى مرحلة تأسيس النادي المصري بعد ثورة 1919، وأطلق عليه هذا الاسم لأنه قام على أكتاف المصريين وسط عدد من الأندية في بورسعيد، خصصت جميعها لصالح الجالية الأجنبية في ذلك الوقت. فكان النادي المصري هو أول نادي مصري ببورسعيد يجمع المصريين في مواجهة الأندية الأجنبية، وهو ما مثل مقاومة للوجود الأجنبي وتأكيدا للهوية الوطنية في جميع الميادين بما فيها كرة القدم. يعد النادي المصري أول نادي ينشأ للمصريين في منطقة قناة السويس، وحقق الفريق 22 بطولة رسمية محلية في كرة القدم، وحصد كأس السلطان حسين 3 مرات، ودوري منطقة القناة 17 مرة، وكأس الاتحاد المصري الشنطيطية بالإسكندرية، وكأس مصر. نجاحات عديدة خاضها الفريق وطاقم المشرف، وها هو اليوم النادي المصري يسير بخطى ثابتة تحت القيادة الفنية للكابتن علي ماهر وإبرام مستر كامل أبو علي، رجل الأعمال الشهير بمصر والوطن العربي، يتقلد منصب رئيس مجلس إدارة النادي المصري، كما أنه نجح في إبرام صفقات كروية تعد من العيار الثقيل هذا الموسم. حقق الفريق الأول للمصري رقم قياسي في الدوري عندما فاز على بني سويف ب11 هدفاً، وهذا الرقم لم يتم تحقيقه من أي فريق في الدوري المصري حتى الآن، بالإضافة إلى الفوز أيضاً على الإسماعيلي ب18-0 في بطولة منطقة القناة عام 48 قبل بداية مسابقة الدوري العام المصري. فكل عام وأنت بألف خير، النادي المصري. سامية الكربة، المغرب.